بسم الله الرحمن الرحيم. حمانا الله رب العالمين من الآفات جسمانا ودينا. عليم عالم حكم رشيد ميسر معضلات السائلين. سميع سامع همسا هميسا وقهار وقاهر قاهرين. مريد خافض للناس طورا رفيع رافع الدرجات حينا. مقدمنا مؤخرنا مقاما وسيع واسع الحكم رزينا. حفيظ حافظ الملكوت عدل تعالى عن عقول العاقلين. هو المتكبر المعطي كبير عظيم باعث للميتين. فإن الكبرياء رداء ربي ومتزر بعظمته يقينا. لطيف ظاهر صنعا ولكن بكنه باطن عن ناظرين. وحيد واحد أحد رقيب وستار لذنب المذنبين. غفور غافر صمد جميل وغفار لمن يستغفرون. قدير قادر وال ولي ومقتدر بأخذ الظالمين. رحيم حاكم رحمن بر جلي الشان لا يحصى شؤونا. قوي غالب باق وشاف وجبار وجابر جابرين. ولا معبود إلا الله حقا هو الموجود عند السالكين. سواه احسبه ظلا أو حبابا فيبقى وجه رب العالمين. فسبوه وقدوس وفرد تفرد بالعلا وبأن يكون. سلام مؤمن فتاح وادي خزائن غيبه للعارفين. كريم واهب نعمى حكيم ودود ود حزب المؤمنين. شهيد ملهم وتر متين وقيوم حميد الحامدين. مميت مبدئ حي ومحيي مفيد وارث للوارثين. بديع الخلق هادي الناس طرا صراط الدين والعقبى مبينا. غني مانع مغن مليك وضار نافع المسترشدين. عزيز مالك الملك معز مذل إن سخطنا أو رضينا. وذو فضل عظيم ذو جلال وإكرام مجير المخطئين. ومنان وحنان عفو وديان يدين العاملين. مهيمننا وخلاق نصير وخالق عالم خلقا متينا. مقيت باسط محسن مجيد حسيب ماجد مجدا ركينا. هو الدهر المقلب لليالي وللأيام دهر الداهرين. جليل سيد نور سريع رؤوف سيما بالمتقين.
خبير واجد عال علي وقابضنا فرادا أو ثبينا ومنتقم وجامعنا صبور حي تائب بالتائبين قديم صادق في كل قول مجيب للعفاة المرملين وأول ثم آخر كل شيء وصانع خلقه صنعا حسينا شكور شاكر مولى وكيل ستير لا يحب الفاضحين قريب كاشف الضر تبيب محيط فارج الهم قرينا وفعال وذو طول رفيق لنا أعلى وخير الخالقين مدبرنا وفاطرنا كفيل وفالق حبة نزحد فينا وذو عرش وفي ذو انتقام مغيث طالب حقا بلينا موفقنا وبارئنا حليم جواد وهو خير الأجودين وكاف دافع الأمراض حق وقاز حاجة المستنجدين فليس كمثله شيء يصامي تعالى عن سمات الناقصين فيا رزاقنا الوهاب خيرا ورازقنا وكنت به ضمينا مصورنا ويا تواب ارحم على الشادي وحزب القارئين خفي اللطف يدركني بلطف خفي أنت خير المدركين حوى أسماءك الحسنى نشيدي كعقد زان جيد الحور عينا فغور ثم أنجد في الأراضي وشرق ثم غرب مستبينا وصافح كل أذن قبل إذن وعانق كل قلب السامعين فيا اللهم وفقنا لخير وما يرضيك إرضاء النابنين